السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو هذه اللي غادي ندير فيها لي بروبريتي شيميك دي اسيد غرا لي بروبريتي شيميك اي فيزيك دي اسيد غرا باش نسدو علينا اولا نحيدو علينا هاد لابارتي ديال لي اسيد غرا ونمشيو نشوفو لي زوطخ زوموليبيد يعني لي ليبيد سامبل الاخرين اللي باقي لينا في هاد الكور هذا. دونك هنا كيف ما كتشوفوا انا بديت لكم هنايا بلي بروبريتي شيميك. دونك لي بروبريتي شيميك عندنا des propriétés chimiques qui sont dues à la fonction acide carboxylique يعني اللي كنلقاوهم غير في la fonction acide carboxylique وكاينين عندنا d'autres propriétés chimiques اللي كنلقاوهم كاينين عندنا في la double liaison. دونك هنايا نبداو باشنو بديت انا بديت بلا فونكسيون acide carboxylique يعني اول بروبريتي شيميك كتوقع لينا في لا فونكسيون اسيد كاربوكسيليك هي الاستيريفيكاسيون. شنو كتعني استيريفيكاسيون؟ يعني فورماسيون ديستير، كيكون عندنا تكون ديال واحد ليستير. دونك منين كنبداو من لاسيد علاش قلنا ان اسيد حيت هاد الاستيريفيكاسيون كتوقع لينا في لا فونكسيون اسيد كاربوكسيليك، يعني ضروري في لي رياكتيف يكون عندنا ان اسيد. دونك ان اسيد ملي كنزيدو عليه ان الكول كيعطينا ليستير بلس لو. دونك ان اسيد بلس ان الكول كيعطينا ليستير، كيعطينا هاد ليستير هذا وكتكون عندنا اليميناسيون ديال لا موليكول دو. دونك ها هو لاسيد عندنا لو راديكال وعندنا لا فونكسيون اسيد كاربوكسيليك سي او اش بلس الكول هذه اللي هنا راه ما كايناش، هذه عندنا الكول لا فونكسيون ديال الكول لاصق فيه حتى هو واحد لو راديكال. دونك هنا اشنو كيوقع لينا اليميناسيون هاد الاش هذا هنا غادي يمشي وغادي يرتبط لينا بهاد الاو اش هذا. هذاك الشيء علاش كتكون عندنا فورماسيون ديال لا موليكول اش 2 او. ملي غادي يمشي هاد لو اش هذا راه ار بريم، هاد الار هذا اللي هنا سي ان ار بريم. نتمنى تصحوها من بعد، راني غلطت فاش كنت كنكتبهم. مهم علينا دونك ان اسيد بلس الكول غادي يعطينا ان استر بلس لا موليكول ديال لو لاش 2 او. ندوزو لثاني بروبريتي عندنا لا سابونيفيكاسيون. لا سابونيفيكاسيون شنو هي واحد لا رياكسيون اللي كتعطينا في الاخر فورماسيون ديال واحد لو صابون. لا سابونيفيكاسيون هي واحد لا رياكسيون اللي كتعطينا في الاخر فورماسيون ديال ان صابون. دونك هنا عاوتاني راني درت نفس الخطا. هاد لا ليزون هادي راه كاينه هنا هاد لا ليزون هادي راه كتجي هنا. دونك انا حيدتها. دونك في لا سابونيفيكاسيون اشنو عاوتاني علاش حاطين هنا ان اسيد؟ علاش انا هنا درت ان اسيد؟ حيت اشنو قلنا هاد لا سابونيفيكاسيون ليستيريفيكاسيون سون دو à la fonction acide carboxylique، يعني ضروري غنقولها مره اخرى ضروري في لي رياكتيف يكون عندنا لاسيد كاربوكسيليك بلس سوا انا كنقولها سوا نخدمو ب NaOH سوا غادي نخدمو ب KOH، يعني اللي درتوه فيهم راه مزيان. سوا يكون عندكم ان اسيد كاربوكسيليك بلس NaOH سوا ان اسيد كاربوكسيليك بلس لو KOH. دونك au début عندنا لاسيد كاربوكسيليك هو هذا، عندنا لو كاواش هي هذه. من بعد اشنو عندنا عاوتاني نفس الحاجه، غتكون عندنا اليميناسيون ديال لا موليكول داش 2 او، غادي تكون لينا واحد لا موليكول ديال لاش 2 او. وهنا هذا راه كاين واحد لو ار هنا، لو ار سي او او موان ك بلس. دونك في البدايه منين مشينا من هنا ان اسيد كاربوكسيليك RCOH بلس KOH. انا كنقولها مره اخرى سواء تخدموا KOH سواء تخدموا ب NaOH. من بعد هذا الشيء غادي يعطيكم فورماسيون ديال واحد لو سافون بلس ليليميناسيون ديال لا موليكول H2O. دونك شنو عندنا هنا لو ES. شكون هو لو ES؟ اي l'indice de saponification. ES كتعني indice de saponification.
شنو كيفاش كنحسبوه اشنا هو وشنو خاصنا نديرو فيه. دونك سي لا ماس en milligrammes de KOH nécessaire pour neutraliser les acides gras libres dans 1 gramme de la matière grasse. يعني هي لا ماس ديال KOH اللي خدمنا به هنايا في هاد لا رياكسيون هادي. دونك لا ماس ديال KOH en milligrammes nécessaire pour neutraliser les acides gras libres dans 1 gramme de la matière grasse. يعني هذه KOH هي لا ماس nécessaire en milligrammes باش نوتراليزيو هادوك لي اسيد غرا الاحماض الدهنيه اللي كيكونوا ليبر يعني حرين في 1 غرام من لا ماتيير غراس. دونك ها كيفاش كنديروا ليه. دونك هو هذا، هذه هي لا كيفاش كنقولوا لا كيفاش كنحسبوه. هذه هي لا فورمول الا بغيتو تحسبوه، هي هذه. دونك اي اس هي ام كي او اش، لا ماس ديال كي او اش او ملغرام على لا ماس ديال لا ماتيير غراس اللي كتكون اون غرام، نضربوها في 10 على بويسونس 3. دونك اشنو عندنا مازال دونك هنا لي بروبريتي شيميك دي اسيد غرا اللي كيكونوا دو على فونكسيون اسيد كاربوكسيليك، يعني اللي كيكونوا خاصين بلا فونكسيون اسيد كاربوكسيليك عندنا جوج. ليستريفيكاسيون هي هذه، سابونيفيكاسيون هي هذه. دابا غادي نمشيو لي بروبريتي شيميك دو على دوبليزون، يعني كيكونوا خاصين بلا دوبليزون. الا ما خفت نكذب كاينين 3 كاينين 3. دونك اول وحده عندنا هي هذه l'hydrogénation. اول وحده هي l'hydrogénation. Donc ce procédé est utilisé pour transformer des huiles comestibles d'acide gras insaturé en margarine qui est composée d'acide gras saturé. Donc هاد l'hydrogénation شنو كدير؟ دونك كيخدموا بها في باش انهم يحولوا واحد لويل اللي كيكونوا فيه دي اسيد غرا انساتوري او مارغارين، يعني الزبده اللي كنلقاو فيها دي كومبوزي داسيد غرا ساتوري. يعني هنا اون غروسو مودو شنو خاصنا نفهموا ليدروجيناسيون شنو هي؟ اننا كنمشيو من واحد لاسيد غرا انساتوري لان اوتر اسيد غرا ساتوري. هذه هي ليدروجيناسيون، كتمشي من اسيد غرا ساتوري لان اسيد غرا باردون انساتوري لان اوتر اسيد غرا ساتوري. دونك كيفاش كتوقع هاد ليدروجيناسيون وعلاش تسميت هيدروجيناسيون؟ تسميت هيدروجيناسيون حيت كنديروا اديسيون دي هيدروجين، يعني كنزيدوا دو هيدروجين، هذاك الشيء اللي سميناها هيدروجيناسيون. دونك كنزيدوا دو هيدروجين بار اون دوبل ليزون، دو هيدروجين بار اون سول دوبل ليزون. دونك هنا راه كاينه اون اوتر دوبل ليزون، راه غير ما عرفتش علاش ما بانوش ليا هنا. دونك هنا انا نكتب لكم هاد لو كومبوزي هذا، انا غنكتبو لكم هنايا باش ما تغلطوش فيه. دونك عندنا لو ار donc R simple liaison CH, une double liaison CH, simple liaison R'. Donc هذا donc le RC هذا ملي دخلوا ليه في لا رياكسيون واحد لو دي هيدروجين، يعني دو هيدروجين اللي حنا كنعتبرهم كوم دي كاتاليزور. علاش شنو هو كاتاليزور؟ هو محفز، يعني هذاك الهيدروجين غادي يحفز لينا لا رياكسيون باش نمشيو من ان اسيد غرا انساتوري لان اوتر اسيد غرا ساتوري. دونك فاش غادي نزيدو واحد لو دي هيدروجين شنو غادي نمشيو هما فين كيمشيو هادوك لي دو هيدروجين؟ كيمشيو لهادوك لي كربون اللي كاينين في لا دوبل ليزون، وكيجي واحد كيتلوكاليزا هنا وكيجي واحد اخر وكيتلوكاليزا هنايا. ملي غتوقع لينا اديسيون ديال واحد لو دي هيدروجين ميمكنش لينا الكربون يدير 5 ديال لي ليزون، ديجا عنده وحده هنا مع هاد لو راديكال وعنده جوج هنايا وعنده مع هاد لو اش هادي.
وغيتزاد ليه هاد لو اش هذا اللي جا حيت زدنا ليه دو هيدروجين. دونك امبوسيبل ان الكربون يدير لنا 5 ليزون. هذاك الشيء علاش كتوقع لينا اليميناسيون ديال هاد لا ليزون هادي، ديال وحده من هذيك لا دوبل ليزون كتوقع ليها اليميناسيون. ومن بعد كنمشيو من ان اسيد غرا ان ساتوري اللي فيه لا دوبل ليزون لان اوتر اسيد غرا ساتوري اللي هو هذا اللي فيه كو لي سامبل ليزون. وهذا انا غادي نمسح هذه اللي هنا، امسح هذه باش نكتب لكم هذا لو كومبوزي جديد. انا ما عرفتش علاش ما بانوش ليا الوغ كو في البيسي كانوا قادين. دونك انا غنكتب لكم هذا لو كومبوزي هذا. دونك وقع لينا ان ار simple liaison CH2 simple liaison CH2 R'. دونك هذا هو لو كومبوزي الجديد اللي عندنا اللي هو ان اسيد غرا انساتوري. وهنا كتسالي ليدروجيناسيون. دونك ليدروجيناسيون شنو هي؟ كتوقع لك واحد لاديسيون ديال الهيدروجين باش تمشي من ان اسيد غرا انساتوري لان اوتر اسيد غرا ساتوري. دونك نمشيو لثاني رياكسيون عندنا او لثاني بروبريتي شيميك اللي هي لالوجيناسيون. الوجيناسيون ملي كتشوفوا الوجين يعني عندها علاقه بلي زالوجين. شكون هما لي زالوجين؟ هما اليود، البروم، الكلور والفلور. دونك الوجيناسيون يعني عندها علاقه بانك خاصك تزيد واحد لالوجين. حنا هنايا كوم اكزامبل عندنا لو اي 2 et le BR2 اليود وعندنا حتى البروم. Donc, l'halogénation, c'est l'addition d'un halogène et permet la détermination du nombre de double liaisons. Donc, l'halogénation, اشنا هي؟ كتزيد واحد l'halogène في واحد la réaction اللي كيكون فيها واحد لاسيد غرا انساتوري. علاش حنا اختارينا اسيد غرا انساتوري؟ حيت l'halogénation شنو هي؟ l'halogénation كتزيد هذاك l'halogène باش تعرف شحال عندك من نومبر ديال لي دوبل ليزون. سهله. L'halogénation, c'est l'addition d'un halogène et permet la détermination du nombre de double liaisons. Donc, هنا اشنو زادوا له I2. هذا اللي عندنا هنا، هذا اللي عندنا هنا زادوا ليه له I2. هذا له I2 هذا فين مشى اليود؟ مشى تلوكاليزا لينا هادوك لي كربون اللي فيهم لا دوبل ليزون. دونك لو I2 a été localisé au niveau ديال هذاك لي دو كربون اللي فيهم لا دوبل ليزون. وهنا كيبين لينا بلي عندنا اون سول دوبل ليزون اللي هنا ما بقاتش عندنا. علاش؟ حيت زاد لينا اليود. دونك هذا الكربون هذا راه داير 4 ديال لي ليزون، دايرها مع الار، دايرها مع هنا مع لو اي، مع لو اش، ومع هذا لو كومبوزي هذا جا في هاد لا ليزون هادي. دونك اشنو كيدير؟ شنو كتوقع لينا في لالوجيناسيون؟ كيكون عندنا لاديسيون ديال واحد لالوجين باش يديتيرميني لينا لو نومبر دو دوبل ليزون في هذاك لاسيد غرا انساتوري. نمشيو شنو عندنا هنا؟ اي هادي اي est égal à la masse de I2 en grammes nécessaire pour saturer les doubles liaisons contenues dans 100 grammes de matière grasse. يعني le اي هو واحد لانديس باش كنخدمو في لالوجيناسيون. شنو كيقول لك؟ est égal à la masse de I2 يعني كي هو لا ماس ديال I2 ديال هاد لالوجين اللي عندنا هنا اللي هو اليود. لا ماس دو I2 nécessaire pour saturer les doubles liaisons contenues dans 100 grammes de matière grasse. يعني هذاك لو I2 غادي يمشي وغادي يساتوري لينا هذوك لي ليزون لي دوبل ليزون اللي كاينين في 100 غرام في 100 غرام ديال لا ماتيير غراس. هادشي اللي وقع لينا هنايا. دونك هنا جات لينا هنايا واحد الام يعني واحد لا ماس ديال I2 ياك. هذيك لا ماس ديال I2 اشنو دارت؟ جات لهاد لا دوبل ليزون اللي عندنا هنايا ودارت ليها واحد ساتوراسيون. ها هي دارت ليها ساتوراسيون. دونك لو اي هو لا ماس ديال I2 اللي كانت ضروريه يعني نيسيسير باش وقعت لينا لا ساتوراسيون
ديال هاد لي ليزون اللي عندنا هنا في هاد لاسيد غرا انساتوري في 100 غرام ديال لا ماتيير غراس. Donc II هي la masse de I2 nécessaire pour saturer les liaisons contenues dans 100 grammes de matière grasse. Donc نمشيو للاخرى اللي عندنا. دونك هذه هي لا فورمول. دونك هذه راه غير اختصار لهداك الشيء اللي كان عندنا حنايا هنا الفوق. هاد لا فورمول هذه اختصار لهداك الشيء اللي عندنا حنايا الفوق. دونك اخر بروبريتي شيميك عندنا هي l'oxydation. Donc l'oxydation, soit elle se fait à l'aide de O3, soit à l'aide de KMNO4, soit à l'aide de HNO3. Donc l'oxydation, نديروها soit O3, soit KMNO4, soit HNO3. شنو كيوقع لينا في l'oxydation? L'oxydation permet la détermination de l'emplacement de la double liaison. Donc l'oxydation, شنو كتعطيك la détermination de l'emplacement de la double liaison. دونك حنا هنايا في هاد لوكسيداسيون نجي. دونك هنا عندنا واحد لاسيد غا انساتوري، يعني راه فيه واحد لا دوبليزون، ولكن حنايا ما عارفينش فين كاينه هذيك لا دوبليزون، فين تلوكاليزات، اش من كربون تلوكاليزات فيه هذيك لا دوبليزون. باش حنايا نعرفوها خاصنا نديرو ليه واحد لا رياكسيون سميتها لوكسيداسيون. باش نديرو هذيك لوكسيداسيون خاصنا ليد سوا ديال O3 سوا ديال KMNO4 سوا ديال HNO3 باش نعرفو لومبلاسمون، يعني فين جات لينا في اش من كربون جات لينا هذيك لا دوبليزون. ملي كتدخلو مثلا ناخدو حنايا O3، ملي كيدخل هذاك لو O3 كيمشيو كيتلوكاليزا لك في هذاك الكربون اللي فيه لا دوبليزون. صافي كيدخل لو O3 مثلا لو O3 ولا KMNO4 كيمشيو كيتلوكاليزا لك في بلاصه فين كاينه لا دوبليزون. صافي هادشي اللي كيوقع. دونك جانينا O3 جات لوكاليزا في هذا الكربون هذا اللي هنا، دار لينا فورماسيون ديال COOH، تلوكاليزا لينا هنا في هذا الكربون هذا حتى هو فيه دوبليزون، دونك دار لينا فورماسيون ديال COOH. هادشي اللي كيوقع في لوكسيداسيون. دونك حنا شحال من فورماسيون من رياكسيون شفنا اللي كيكونوا دو على دوبليزون. ليدروجيناسيون، شنو هي ليدروجيناسيون؟ كتمشي من ان اسيد غرا انساتوري لان نوتر اسيد غرا ساتوري، ها هي لا رياكسيون. لالوجيناسيون يعني لا كيكون عندك لاديسيون ديال واحد لالوجين، سوا اليود سوا البرون اللي كان، المهم ان لالوجين. ملي كيدخل هذاك لالوجين اشنو كيدير؟ كيحدد لينا عدد الروابط الثنائيه اللي كاينين في واحد لاسيد غرا انساتوري. واخر وحده عندنا في لي بروبريتي شيميك اللي هي لوكسيداسيون. شنو هي لوكسيداسيون؟ تحدد لينا لومبلاسمون، يعني البلاصه فين كاينه هذيك لا دوبليزون في هذاك لاسيد غرا، حيت حنا ما كنكونوش عارفين حتى كنديروا هاد لا رياكسيون هذه اللي سميتها لوكسيداسيون عاد كنعرفوا فين كاين هذاك فين كاينه هذيك لا دوبليزون. مثلا اوميغا 3 ولا اوميغا 6، حنا باش عرفنا راه هذاك سميتو اوميغا 6 ولا اوميغا 3 ما كناش عارفين لا دوبليزون فين كاينه، حتى درنا ليه هاد لا رياكسيون دوكسيداسيون ا ليد دو O3 ولا KMNO4 ولا HNO3 عاد عرفنا هذيك لا دوبليزون فين كاينه.